السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح ندير معاكم وصفة سهلة واقتصادية، مكونات بسيطة، درتها غير بحبة بيض وكاس فرينة كما شفتوا المكونات. نتمنى تجربوها وتنجح لكم، فيها بنة القارص وش نحكي لكم. بلا ما نطول عليكم نروحوا طريقة التحضير. هنا البنات في récipient نحتاجو 3 مغارف كبار تاع سكر، رشة تاع ملح و la vanille. عندي هنايا حبة تاع البيض، ونحتاجو هنايا مبشور الليمون، تقدري ديري الاخضر هذا ولا الاصفر كيما انت وما عندك في الدار، ونخلطو كامل ب la spatule. نحتاجو فقط المكونات تتخلط والسكر يدخل مع البيض. نخلطو مليح حتى نحسو هذاك السكر يعني بدا يذوب لنا شوية. هنايا عندي فنجان ماشي معمر مليح تاع الزيت اللي هو 50 مليلتر. في صندوق الوصف البنات نكتب لكم بالجرام وبالكاس. ندخل الزيت ثاني في الخليط تاعي. هنايا عندي عصير تاع حبه ليمون يعني اللي هو 20 مليلتر ولا 20 غرام. ندخل jus citron تاعي مليح في المكونات. وهنا نحتاجو كاس تاع فرينه البنات يكون معمر مليح اللي هو 200 غرام. وهنايا عندي كيس تاع خميره، ما نديروش كامل فرينه، نديرو شوية ونديرو الخميره ونبداو نخلطو كما راكم تشوفوا. غير ب la spatule نخلطو الخليط تاعنا لانه la pâte تاعنا بزاف طرية راح يتلايم لكم بالخف. Normal. كما شفتوا البنات هنا يعني بالخف تلايمت لي. هنا نحيت la spatule ونكمل بيدي حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية وشوية فقط تتلصق لكم في اليدين، باش كي نرمدوها في السكر رايحة تترمد لنا مليح. شوفوا العجينة البنات. هنايا عندي سكر glacé يكون مصير، وعندي هنايا سنيوه لازم تكون papier cuisson باش ما تلصق لكمش الحبة تاعكم. نشكلوا الكريات تاعنا، نديروها صغيرة شوية باش تتشقق لنا كما راكم تشوفوا. نكورها هكذا في يديا ونرمدها في السكر glacé، يعني خطوة بسيطة كامل نعرفوا نديروها، ولكن رايحة توجديه بالخف. نزيد هنايا حبه امامكم، شوفوا البنات يعني على الكف تاع اليد هكا نديروهم des boules صغار، ومن بعد في ال four وحدهم رايحين يعني يتشقق لكم ويكبروا شوية لانه فيهم الخميره. نرمد حباتي هكذايا في السكر glacé ونحطها في ال papier cuisson، والكوشه ولا الفرن تاعكم يكون يعني سخون من قبل. شوفوا البنات هذو هما حباتي. اذا حبيتي تضاعفي المقادير ضاعفي المقادير. نديرها شوفوا البنات نديرها هنايا طيب حوالي من ربع ساعة حتى 20 دقيقة على حساب الفرن تاعنا. شوفوا البنات هنايا بعد ما طابولي خليتهم بردولي. يعني وصفه بزاف هايلة فيها بنه القارص، وراكي راح توجديها بالخف. نتمنى تجربوها وتنجح لكم. دوك هنايا نقسم حبه امامكم البنات، تشوفوها كيفاش جات طرية ما شاء الله. شوفوا البنات هذا هو la vidéo تاعنا، وهذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم. نتمنى تكون عجبتكم، ونتمنى ان شاء الله تجربوها هكا ديروها مع قهوة. لحقنا la fin تاع la vidéo، نقول لكم تهلاو في روحتكم في فيديو قادم ان شاء الله مع وصفه جديدة. سلام.